ازاي تقدر تفكر زي ميخائيل تال؟ الحلقه الثانيه. اللغز ده رقم 100 من كتاب ذا وود بيكر ميثود، وميخائيل تال هو اللي كان بيلعب بالقطعه البيضاء، وكان بيلعب الجيم ده سنه 1964. فتقدر توقف الفيديو وتكتشف افضل نقله لميخائيل تال في الموقف ده. هعتبر انت وقفت الفيديو. افضل نقله واللي لعبها ميخائيل تال في الموقف ده هي اول نقله بريليانت لما قرر انه يلعب الروك بتاعته في الدي 8. في الموقف ده هو عامل شكل الملك الاسود، قدامه حاجتين، قدامه ان هو ياكل الروك، وساعتها نعمل له فورك لما ناكل البيضه اللي موجود في الاف 7، نعمل فورك للملك والوزير، وساعتها هو بيخسر الوزير بتاعه. او قدامه ان هو يتحرك في الاي 7، وساعتها يخسر الروك الموجوده في الاتش 8. وده كان اللغز ال 100. تعرف توقف الفيديو وتكتشف حل اللغز ال 98؟ لو معرفتش استناني في الحلقه الجايه.